يا راعي الوطن. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة ومتجددة من برنامجكم مساء الخير. بكل الحب نتواصل معكم من خلال هذا البرنامج. قبل أن نبدأ البرنامج طبعا نرحب بإخواني المصورين وأيضا الكنترول، وأيضا نرحب بحضور طلبة قسم الإعلام وعلى رأسهم الدكتور محمد الموسوي أستاذ قسم الإعلام، أيضا بالزميلة على المساء. مساء النور عيد، والحمد لله على السلامة، ألف مبروك يا رب، وإن شاء الله أيامك كلها أفراح وأيام إن شاء الله. الله يسلمك يا رب. يسعد مساكم مشاهدينا ما كنتوا تشاهدونا، ويا اهلا بكم معنا بحلقه جديده متجدده من مساء الخير يا كويت. حلقتنا اليوم ملأ بالانشطه والفعاليات والاشياء الحلوه الجميله التي تقام على ارض الغلا، ارض العز الكويت. ما عليكم الا انكم تتابعونا، خليكم معنا ونروح الفاصل صغير ونرجع لكم. يا راعي الوطن، يا ريحة جهل الكويت، يا راعي الوطن، يا ريحة جهل درة الأوطان في ديرة طيب المعشر نتواصل معكم من خلال هذا البرنامج، برنامج مساء الخير يا كويت. طبعا نرحب مرة ثانية بالزميلة غادة. أنا ودي أرجعك شوية وأفكرني أيام الدراسة. طبعا أنت خريجة قسم الإعلام، شلون كانت أيام الدراسة؟ هي شيء مو طبيعي عيد، لا تذكرني بالأيام الجميلة هذه، أجمل أيام عشناها أيام الجامعة، وبالتحديد أيام الدراسات الميدانية، مشروعات التخرج والفيديوهات والمحاضرات، وأيام كان فيها شوية شقة وتعب مقرون بروح المنافسة والفرحة وإثبات الذات من خلال الجهد المبذول من كل طالب وطالبة. طبعا غادة في أيضا هناك أمر خاصة الطلبة دائما بداية التسجيل أيام الجامعة تكون هذه الفرحة مو طبيعية. صحيح. بس قبل التخرج تقريبا بشهر تكون أصعب لحظة خاصة للطلبة والطالبات. بس لو خيروك تقريبا أيام الدراسة، لو ترجعين أيام الدراسة أو الفترة الحالية ايش تختارين؟ والله ما أدري شو أقول لك يا عيد، ودي أعيد أيام الدراسة، بس لكل زمان دولة ورجال، والحين المجال تركنا لأجيال جديدة تتعلم وتساعد في بناء الوطن من خلال تنافسهم الشريف. والحين نشوف أنفسنا أيام زمان مع طلبة الميداني وقسم الإعلام، خلينا نشوفهم ونردد ذكرياتنا الحلوة ونرجع لكم. تسعى جامعة الكويت ممثلة في كلية الآداب وتحديدا قسم الإعلام في توفير كوادر وطنية إعلامية قادرة على العمل في الحقل الإعلامي المتطور وفق معطيات عصرية. فقد دأب قسم الإعلام على تقديم العلوم والتقنيات الإعلامية لتأهيل وتدريب الإعلاميين الجدد في شتى المجالات مثل الإخراج والإعداد والتقديم، وكلها مخرجات تعليم وفق ما يتطلبه العصر الحديث وما ألقت به القنوات الفضائية المنتشرة في العالم. أما التدريب العملي فيرتكز على 5 مجموعات موزعة على تلفزيون دولة الكويت وتلفزيون الراي، كل مجموعة تشمل 5 متدربين من الطلبة. لا شك أن هذه التجربة الميدانية تساعد الطالب على خوض غمار العمل المثمر في الحقل الإعلامي، وهو مؤهل تماما للقيادة الميدانية.
ولا شك أن هذه التجربة قد أثرت على المجموعات الطلابية الميدانية التي تدربت على مدار 3 شهور بين الكاميرات والأجهزة الحديثة والعقول الإعلامية ذات الخبرة الكبيرة. القناة الأولى لتلفزيون دولة الكويت قدمت كل التسهيلات الممكنة والتي أسهمت بلا شك في المحصلة العلمية لدى الطلبة المتدربين في الأجهزة الحديثة والخبرات الإعلامية من مشرفين ومخرجين ومعدين وأطقم فنية. قدمت كل الدعم المطلوب خلال فترات التدريب العملي، لأن الإعلام الوطني هو المحك الرئيسي وهو الجهاز الذي يتطلع لمسؤوليات مهمة تتعلق في الإعلام إقليميا ومحليا ودوليا. فكان الاحتكاك بهذا الجهاز الإعلامي خلال فترة التدريب خير دليل على ارتقاء مفهوم الطلبة الجدد الذين سوف يتخرجون عما قريب ويعملون في هذا الوسط مع إخوانهم وزملائهم الذين سبقوهم في الحقل الإعلامي. وهكذا يبقى التدريب الميداني رديفا ناجحا للدراسات النظرية التي تقدم إعلاميين جاهزين للعمل في شتى المجالات وفي كافة القطاعات الإذاعية والتلفزيونية والصحفية. وتبقى جامعة الكويت هي الصرح الأكاديمي الشامخ الذي يذهب عنه الطلبة ويأتي إليه آخرون، ويبقى شامخا شاهدا على إبداعات أبنائه أبناء الوطن وعطاءاتهم عبر السنين ليكونوا نبراسا لمن خلفهم من طاقات إعلامية وإبداعية متميزة. مساكم من جديد. لا شك أن التدريبات الميدانية لطلبة وطالبات الجامعة تسهم في صقل مواهبهم العلمية والعملية والنظرية، كما تعلمهم على آلية العمل في القطاعات التي يتخصصون فيها. وقد تابعنا من خلال التقرير السابق كيف أن طلبة الميدان بقسم الإعلام انخرطوا داخل الاستوديو ومع الأجهزة المختلفة تعلموا فن الإخراج والإعداد والأعمال الفنية الكثيرة داخل الاستوديو. وللتعليق على هذا الموضوع لمعرفة مدى الاستفادة من هذه التجارب العملية يسرنا أن نلتقي الدكتور محمود الموسوي الأستاذ بكلية الآداب بجامعة الكويت. يسعد مساك ويحياك الله معنا في مساء الخير دكتور قسم الإعلام وأيضا دكتور في الإعلام. الله يسلمك وأهلا وسهلا في مشاهدينا وأهلا وسهلا بكم وبالفنيين والمصورين المخرجين الموجودين معنا. سعداء بوجودك أكيد دكتور يمكن نكلمك شوي، خلاص وصلنا على نهاية العام وشارفنا على نهاية نسألك عن طلبة الإعلام وخصوصا طلبة الميداني، يعني تحديدا طلبتنا اللي شفناهم معانا من خلال كورس كامل يحضرون كتصوير إخراج مونتاج تعليق وإعداد وغيرها من أمور. نتكلم عن عدد الطلبة والطالبات في التدريب. طبعا في البداية أنا أول شيء أحب أشكر القائمين على برنامج مساء الخير يا كويت وجميع العاملين والإداريين حتى في وزارة الإعلام اللي فعلا سهلوا لنا هالمسؤولية هذه التجربة المفيدة للطلبة، ولولاهم صراحة طلبتنا كانوا يعني متشوقين أساسا إنه يعملون في التلفزيون، فأشكر وزارة الإعلام إنه فتحوا لنا هذا الباب. عدد الطلبة في هذا الكورس طبعا إحنا عندنا 29 طالب وطالبة. التدريب الميداني هو آخر كورس تخرج للطلبة. من خلال هذا الكورس الطالب يتدرب على الجانب المهني. من خلال ال3 سنوات أو ال4 سنوات الطالب اللي قضاه بالقسم تعلم نظريات، تعلم مواد عملية من الإخراج، من الوعاء، كتابة تقارير مثلا أو كتابة مواد غير إخبارية، جميع المقررات اللي تأهل الطالب في النهاية إنه يطلع في مشروع متكامل، بس يبقى أمانة إنه شلون يحتك مع الخارج من الجامعة، يعني الاحتكاك مع الموظفين وسلك العمل يختلف عن الاحتكاك مع الطلبة والدكاترة بالقسم. هذا يمكن خليني قاطع كلامك متم دكتور، كانوا يقولون لنا ترى اللي تدرسونه غير
راح تعيشونه في واقع الحياة العملية. فما أدري هل يعني سمعت هذا الكلام من طلبتك اللي قاعد ندرسه دكتور غير اللي قاعد يعني نشتغل شيء ثاني؟ أنا عندي تعليق على هذا الكلام. أنا بالعكس أنا أقول حق طلبتي ترى يعني راح تسمعون هذا الكلام إنه لما تطلع من تتخرج من القسم وتروح تشتغل في التلفزيون ولا بالإذاعة أو أي مكان راح يقولون لكم أنتم اللي تعلمتوا شيء وهني شيء. هو بالعكس يعني أنا أشوف أن الطالب اللي يتخرج من قسم إعلام اللي درس هالنظريات ودرس هالمواد العملية هو اللي راح يفيد الوزارة. هو ينقصها شغلة واحدة أو تنقصها شغلة واحدة، جانب الاحتكاك. يعني في التلفزيون في شيء اسمه موعد نهائي، تسليم موعد نهائي، في ديدلاين. هذا الطالب ما عنده والله أوكي نهاية الكورس ولا في بعد أسبوعين ثلاثة نقدم مشروع. بس مو مثل لما أنا أمسك برنامج مثل البرنامج هذا المساء مثلا لازم تسلم المادة. إذا ما سلمت المادة مشكلة، يعني يا يخصم راتبك يا تفلس يا ما تمشي في المجال. فبالعكس هني اللي هم مو متعودين عليه، يمكن يقولوا أنتم غير تعلمتوا شيء. طبعا هم يتعلمون هناك شيء، لكن بالعكس هو مكمل. الطالب لما يجي من قسم الاعلام ويحتك مع موظفين الوزاره، احنا عارفين وزاره الاعلام او اي قناه تلفزيونيه فيها جميع العاملين فيها من خلفيات يعني مرات يكونوا مو متخصصين بالاعلام لكن عندهم حرفه مثلا عندهم هوايه. لكن لما الطالب يدخل ويكون عنده الهوايه وعنده يعني خلينا نقول الاحتراف اللي اخذاه في القسم خلال 4 سنوات، لكن عنده الجانب النظري اللي ممكن يفيد التلفزيون. يعني لا يكون الطالب متشائم. مشكله الطلبه اللي يقولون والله احنا اللي علمتونا شيء لانه هو متشائم ما يبي يحتك، يمكن يخاف. فاحنا نقول حق الطالب لا، خليك قوي، اثبت وجودك واشتغل، ما لك شغل بالكلام اللي تسمعه مني. هذا فعلا درسه قسم الاعلام وانا اشهد على هذا الكلام فعلا. وانت خريجه بعد؟ انا خريجه واشهد فعلا ان هذا فعلا كان واقع وحدث فعلا وعايشنا وشفنا. بالعكس هذه فادتنا نظرياتنا وطبقناها في الواقع العملي. نسال دكتور عن المواد الاعلاميه اللي تسبق العمل الميداني كاعلامي كطالب اعلامي بعجاله سريعه، شو المفروض انه ياخذه؟ من اهم المقررات طبعا كتابه مقررات مثل كتابه نصوص غير اخباريه، كتابه نصوص اخباريه، ماده الاخراج الاذاعي والتلفزيوني. هذه ماده اساسيه لان الطالب من خلال هذا المقرر يتعلم على جميع الاجهزه الموجوده بالاستديو، على الاضاءه، على المونتاج، على الكاميرا واستخدام الكاميرا، اللقطات، تكوين الصوره، تأطير الصوره، بالاضافه الى ماهيه الاخراج هي بنفسها، تعامل المخرج مع الآخرين، كيف الطالب يقدر يعمل برامج مختلفة. احنا عندنا أشكال برامج مختلفة كثيرة. فكل طالب يعني في المقرر اللي بعد الإخراج مقرر اسمه المنوعات والبرامج الثقافية مثلا، هنا الطالب يبدأ يركز على مثلا شكل من أشكال البرامج. ممكن ياخذ برنامج وثائقي، ممكن يكون فيلم. في الطالب حتى من الإخراج أنا يعني عندي طلبتي مثلا أدربهم على أمور تكون مثلا أفلام بدقيقة أسميها. أفلام بدقيقة واحدة. هذه الطالب أول ما كان يقول لي دقيقة يعني كان يتوقع أنه سهلات، إنه بالعكس أصعب من هذا، لأن في دقيقة واحدة بتوصل رسالة. ومطلوب منه تغيير في اللقطات، ويعني تخيل في دقيقة واحدة الطالب مشكلة راح يعني السيناريو اللي راح يشتغل عليه راح يكون هو الجهد عليه. هذا يتعلم قيمة الثانية، يتعلم قيمة الثانية ونصف الثانية من خلال هذا. هذا يعني شوف الثواني في الدعوات مثلا كم تكلف في بعض المحطات. أمر طبيعي. دكتور نتكلم عن البرامج اللي تم توزيع الطلبة والطالبات عليها. هذا اللي كثرة عدد الطلبة يعني 29 مرات يعني العدد يوصل ل 40 في بعض الأحيان في بعض يعني الفصول الدراسية. فالعدد 29 أنا طبيعتي يعني طبعا كل دكتور يجتهد مع طلبته، بالنهاية هو مشروع تخرج وتدريب ميداني. أنا أعطي الطالب الحرية إنه يختار الجهة اللي بيشتغلها. يعني إحنا عندنا الحمد لله الحين في قنوات خاصة، عندنا تلفزيون الكويت بكامل أقسامه، يعني القناة الأولى، الرياضة، يعني القناة الثانية، حتى الإذاعة. يعني الطالبة والطالبة قالت أنا بشتغل في الإذاعة مثل الكورس اللي طاف أنا خليتهم يروحوا يشتغلوا بالإذاعة. حتى هذه فرصة لهم، يبون يعني يبرزون مواهبهم أو خبراتهم النظرية ويجربوها عملية. ففي الكورس هذا طبعا أنا وزعته الحمد لله مثل ما قلت وزارة الإعلام والقائمين على البرامج ما قصروا معنا. برنامج بيتك، برنامج مساء الخير، القناة الثانية
انا اشكر يعني حتى المخرج والمراقب المدير لقناه هناك انه فتح المجال حق طلبتنا انه يشاركون في احد البرامج، برنامج كولاج مثلا. مجموعه من الشباب اشتغلوا معاهم، طلعوا اوردرات خارجيه، قاموا هم يصورون، قاموا هم يركبون حتى الاجهزه. الرهبه راحت منهم، يعني كانوا يتخوفون من البدايه ولكن مشوا يعني بسلاسه. عندنا مجموعه ما يسوي دعوات حق القنوات الخاصه، ولكن مجموعه اشتغلت في قناه الراي والوطن ما صار مع هذا المجال. لكن هذه يعني توزعت على هالقنوات التلفزيونيه الموجوده. ومثل انت شايفه اللقاء هذا ما تم الا من خلال هذا المشروع التخرج حق الطلبه. هذا اللقاء المصور صحيح. ما كنت ادري انا تكون معنا. احنا مسوينه طبعا بمساعده القائمين في البرنامج نفسه. نعم دكتور، يمكن قلت لي توزعوا على قطاع الحكومي اللي هو تلفزيون دولة الكويت والراي والوطن وغيرها. مدى الاستفادة اللي يعني شلون تصف لنا هذه الاستفادة من خلال طلبتك اللي يعني توزعوا على هذه القنوات، وتصف لنا هذه الاستفادة وشلون يقدرون ينخرطون في هذا كونه قطاع خاص وهذا كونه قطاع حكومي، يعني والقطاع خاص ايضا ينبثق من القطاع الحكومي بلا شك. طبعا انا اول شيء يعني الفضل الاول هي تلفزيون الكويت، يعني احنا من البدايه المدرسه ما كانوا قنوات موجوده وهم فعلا فتحوا الابواب لنا. لكن شلون يعني استفادوا؟ يعني انت واحده من مخرجات هذا الشيء يعني بالنهايه رجعتي حق هذا المكان. لو ما اعطيتش هذه الفرصه قد ما كنت تفكرين فيها. او حتى من الطلبه الثانيين. انا عندي مثلا احدى القنوات الخاصه الموجوده عندي عدد كبير من الطلبه ويشتغلون ولا يطلعون في برامج يعني مشهوره، يعني حتى لو ما كانوا في رئيسين ولكن دورهم جاي راح يمسكون هذا اليوم ما راح يمسكون، بس عندهم فقرات خاصه فيهم. يعني مره بالاسبوع يطلع الطالب عندهم برنامج اكاديمي مثلا. نتمنى ان حتى تلفزيون الكويت يتبنى الطلبه انه يعملون برنامج شبابي طلابي، لان الحين توجه المشاهدين بدات يعني تركيز على الشباب. وانا اشوف ان الشباب اللي يقدمون هالبرامج هي طبعا فرصتهم انه يبرزون فيها ويثبتون وجودهم من خلال طبعا فتح الابواب اللي انفتحت لنا من خلال تعاوننا. اكيد. شلون شفت مدى يعني تقبل الطلبه وانخراطهم بالجهاز الاعلامي وتقبلهم للانخراط في العمل الاعلامي بردود الافعال اللي كانت تجي دكتور؟ طبعا يعني انا قلت في نسبه لا باس فيها من الطلبه وحابين الشغله ومستمتعين فيها. يعني هم اكون صريح معك يعني في بعض الطلبه قد ما يشتغلون في يعني في هذا المجال، لكن حبهم لدراسه الاعلام، قسم الاعلام. احنا عندنا ما شاء الله طلبه كليه يعني بالجامعه الكل يتخصص في الاعلام، ما حابين الشغله يمكن دكاترتها ولا مقرراتها طبيعه برامجها. ففي كثير من الطلبه يحضرون هذا التدريب الميداني، لكن بالنهايه للاسف احنا ما نشوف يعملون فيه. يمكن بالمستقبل يعني يغيرون رايهم، هذا شيء يعني راجع لهم، ولكن في نسبه من اللي حابين يشتغلون يعني خصوصا في القنوات الخاصه مثلا بعضهم والله نبي نشتغل في هذه القناه، يلا هي فرصتكم روحوا اثبتوا وجودكم هناك. فيعتمد على الطالب والطالبه يعني متى قابليته مدى يعني يكون مندفع وما يخاف يسال لكن اذا بيروح مجرد مشاهد يعني كثير تصير يعني يجون طلبه يكون معنا جروب. لما تكون مجموعه جروبات شوي صعب قضيه التقييم حتى للطلبه في هذا المجال. صحيح. فاحنا نترك المجال ونفرغ. دكتور، يمكن حضرتك قبل لا تكون دكتور اشتغلت كمهنه اعلاميه واحترفت هذا العمل وعشته كعمل قبل لا تكون دكتور في الاعلام. يا ريت تصف لنا مدى يعني تكمله الجانب العملي للاكاديمي واللي خلاك من خلال جانبك العمل انك تكون دكتور في قسم الاعلام. طبعا انا من حسن حظي يعني اني اشتغلت في التلفزيون، كنت في التلفزيون الكويت اشتغلت في قسم الجرافيك والاخبار مخرج برنامج، يعني خذيت خبره يعني متنوعه في التلفزيون. وفادتني يعني نوصل لدرجه كبيره في قضيه دراسه الدراسات العليا، يعني في رساله الدكتوراه. الفكرة ما يأتي إلا من خلال خبرتي وتعاملي في وزارة الإعلام في التلفزيون. يعني صدق إن الدراسة صعبة وتأخذ وقت وجهد وأعصاب ومش عارف إيه، ولكن اللي سهل علي إنه أنا عارف المشكلة اللي راح أدرسها شنو. ليش؟ لأن عايشتها في الوزارة.
شفت المشكلة لما جيت قدمت بعثة في قسم الإعلام على طول يعني جاتني هذه الفكرة. هذا وقت الحين إن أنا أثبت فرضية معينة كانت يعني موجودة أو مشكلة معينة ونجد لها حلول مثلا. فأخذتها مثال حي وفادتني كثيرا يعني حتى ما بعد التخرج بعد حصولي على الدكتوراه إن جيت أدرس المادة الجانب النظري موجود والجانب النظري موجود فالطالب هنا راح يستفيد. طبعا هذا مو معناته إن اللي يدرس في قسم الإعلام لازم كلهم مهنيين، لكن أنا أقول إنه يفضل حتى لو ما كان يشتغل في الجانب المهني يعني لو تكون هناك دورات تدريبية. حتى لو أنا من يعني خبرتي كبيرة في مجال التلفزيون والإخراج لا يومش هذا لو في دورات تدريبية على أجهزة معينة على أنظمة معينة في المونتاج أول واحد يمكن أنا أكون في هذه الدورة. ليش؟ لأنه لازم أنمي هذه المعلومة وهذه التكنولوجيا الحديثة اللي قاعد تدخل علينا، لأن الطالب بالنهاية راح هو يعني احنا نتفاجأ مرات ان الطلبه يعرفون امور كثيره في مجال التكنولوجيا. صحيح. ليش؟ هواياتهم، فما يصير انا ادخل عليه واتفاجئ ان الطالب يعرف شغله ما اعرفها. يعني ما هو فاحنا لازم نكون فعلى طول احنا لازم نواكب التطور حتى. دكتور يمكن تركيز اكثر شيء على التلفزيون والجهاز التلفزيوني وظهور كمذيع تلفزيوني واخراج تلفزيوني خاصه عندنا في قسم الاعلام في الكليه. حضرتك تحت الهواء كنا ندردش تكلمت عن ماده اسمها موضوع خاص كنا ناخذها في الإعلام، يختار فيها الدكتور موضوع معين من خلال هذا الكورس يشتغلون عليها الطلبة، كان بروجكت كان مادة بحثة غيرها يحددها الدكتور نفسه. تكلمت عن شغلة الإذاعة والتقديم الإذاعي من خلال هذا الموضوع أو هذه المادة وركزت على البنات، فيريد تعطيني السبب والتعليل من وراء هذا الشيء. طبعا المادة في موضوع خاص مثل ما تجلتي، موضوع اختياري الدكتور يختار المادة ووضع لها البرنامج المفردات هذه المادة مثلا. أنا طبعا كانت عندي فكرة ببالي كنت حابب إني أطبقها، وفي نفس الوقت إن أنا وجدت من خلال يعني اللقاءات والجرائد وشكاوى الطلبة في برامج يعني بالتلفزيونات ولا بالجرائد عن إنه مثلا أو ليش ما في عنصر نسائي يدخل في الإعلام. صحيح. احنا المقررات الموجودة في الإخراج التلفزيوني أدرس فيها بنات وشباب يعني طرفين وفي دكاترة أخرى يدرسونها، بس التركيز ينصب على شنو؟ على الإخراج التلفزيوني. الإذاعة ليش؟ لأنه ما في استديوهات كاملة، عندنا غرفة إذاعة لكن ما في أجهزة متكاملة. فأنا وجدت أن التطورات الحديثة الموجودة ما تتطلب أنه مثل قبل أحط غرفة وكل الأجهزة هذه الكبيرة والمكسرات. من خلال أنا شفت جهاز يعني ديجيتال ريكوردر صغير واحد يسجل صوته رقمي، برنامج بالكمبيوتر موجود يعمل له مونتاج الصوت، موسيقى موجودة، ميكروفون موجود. فهذه الأدوات اللي أنا محتاجها حق الإذاعة. وبعدين قلت زين شلون نقدر إحنا نخلي الطالبات يعني يحبون هذه المادة؟ هي مادة اختيارية فالطالب يجربها على أساس إنه بيدخل في مجال الإذاعة. أنا أقول تعالوا جربوها خذوها تعلموا شيء. يعني الطالب الإعلام يعني عيب إنه يطلع وراح ما يعرف شيء عن مثلا عن الديجيتال ريكوردينج عن الإذاعة عبر الإنترنت، وهذه المادة تركيزها كان على الإذاعة عبر الإنترنت. فأنا أنشأت إذاعة عبر الإنترنت وفيها يعني جهات رعاية ساعدوني فيها وموجودة على الإنترنت، وهي موقع لكل من يريد أن ينمي هوايته مش فقط حق طلبة قسم الإعلام، خليته حتى من الأقسام الأخرى متطوعين يعني شباب هاوين يمكن مو مشهورة برا ولكن على مستوى قسم الإعلام يعرفونه اللي يعرفونه وأنا استخدمها ك يعني مو هدفي إني أطلع وأقول عندنا إذاعة، لا هدفي إن هذا مطبخ تحضيري حق طلبتنا. تعال إذا أنت عندك هواية عندك هذا، وأنا أعطي مثال بعدين أقول لك إنه من وراء الإذاعة عندي طالب قدم برنامج متميز واستخدم هذا البرنامج موجود على الإنترنت. يدخل الطالب فلما تخرج هذا الطالب وراح يقدم لجهة العمل شنو عندك من برامج، فعمل برنامج يعني غير تقليدي صراحة وموجود على الإنترنت. فقلت له روح أنت قول حق الجهة دش على الموقع اسمع شوف برامجي. ففعلا هذا البرنامج كان برنامج يعني شدهم ويطلبوا يعني ويشتغل بناء عليه. فالطالبات نفس الشيء نهاية المشروع في الكلاس هذا يعملون برامج تسجيلات لقاءات، إذا كان في وقت انتخابات يعملون لقاءات عن مرشحين، إذا كان يعني في خلينا نقول مناسبة معينة في ذاك الوقت الكورس يركزون على هذا. لكن المشروع التخرج الحلو فيه إنه جماهيري
حلو. يعني مرة يمكن يكون في مجمع من المجمعات مثل ما صار قبل سنتين، الطلبة وأهاليهم أخوانهم خواتهم يعني الكل يحضر، يقدمون فقرات، يطلعون أمام الجمهور بجرأة. وكانوا يعني تخيلوا غالبية الطلبة في هذا المقرر من شنو؟ الصحافة. فتخيلوا لما يقول حبينا هذه الشغلة صار عندهم اهتمام، صار بالبيت يسجلون تسجيلات وينتجونها بالكمبيوتر لأن كل شيء متوفر عندهم. صح. وقبل أسبوع عملنا هم لقاء جماهيري للطلبة، يعني الأستاذ صالح الدكتور صالح العجيري، محمد المنصور، بركات الجوان، من يعني الشخصيات الإعلامية، وقاعدوا يحاورونهم يعني على الهواء، وأهاليهم موجودين فخورين فيهم. وهذا الشيء اللي أنا أبي الطلبة يطلعون ما يخافون، يواجهون الكاميرا أو يواجهون الميكروفون والجمهور بكل حرية. هذا اللي يميز طلبة الإعلام وقسم الإعلام صراحة، يعني بغض النظر عن كل الأقسام ويعطيهم الصحة والعافية، لكن قسم الإعلام متعة في الدراسة وفي التنفيذ أيضا العملي. شاكرين لك دكتور، شاكرين لحضورك، نتمنى لكم يا رب التوفيق إن شاء الله طلبة الإعلام كل التوفيق، ومردهم لنا وزارة الإعلام والجهاز الإعلامي الكويتي. الله يسلمك. شكرا لك. كل الشكر للدكتور محمود الموسوي أستاذ بكلية الآداب بجامعة الكويت. تحياتي لكم، خليكم معنا، احنا معكم.